اهلا بكم. الهويه اولا ومن بعدها ياتي كل شيء. احد اهم اسباب تدهور الاسماعيلي على مدار السنين هو ابتعاده موسم خلف الاخر عن هويته المفضله وعن طريقه لعبه المعتاده وعن فلسفته الواضحه والصريحه. كلنا من اول ما وعينا على الدنيا شفنا الاسماعيلي بيلقب ببرازيل مصر مش من فراغ، نتيجه ادائه داخل المستطيل، طريقه لعب واضحه وكل الناس حبت الدراويش من خلال طريقه لعبه الواضحه. عموما الاسماعيلي نادي ما عندوش رجال اعمال بتضخ فلوس زي الاهلي والزمالك اللي بيقفوا على ارض صلبه، وما عندوش موارد ماليه. مش نادي ما عندوش موارد ماليه، موارده الماليه ضعيفه للغايه، ما بيقدرش يجيب صفقات، من العيار الثقيل زي الزمالك والاهلي. بيعوض ده بايه؟ بطريقته وفلسفته الواضحه داخل المستطيل. كان بيبقى في مكانه تنافسيه ولا اروع مع انديه القمه نتيجه الطريقه المعتاده للدراويش. النظام في مواجهه المال. الاسماعيلي كان صاحب ايديولوجيه ثابته وهويه ثابته، اتحول لفريق برجماتي بحت. سبحان الله، رغم ان الهويه الثابته والايديولوجيه بتكسب وبتنجح على المدى البعيد. احد اهم اسباب ابتعاد الاسماعيلي عن المنافسه لفترات كبيره هو اختيار نوعيه المدرب. انت عايز نظام داخل المستطيل، عايز فريق يرجع لهويته. عشان يرجع لهويته الاسماعيلي اختار ايهاب جلال. انا من وجهه نظري الشخصيه ايهاب جلال هيقدر يرجع الاسماعيلي لهويته وطريقته المعتاده، ولكن قصه المنافسه هتكون صعبه ومستحيله لان في امور كتير مش موجوده. ولكن احب اقول لك ان ايهاب جلال كمان هو محتاج الاسماعيلي اكتر ما الاسماعيلي محتاجه، نتيجه لبعض التجارب اللي خاضها وفشل فيها نتيجه قرارات غير مدروسه. الاسماعيلي دراويش كره القدم المصريه برازيل مصر. تأسس 13 إبريل 1924، 99 عام. الإسماعيلي فاز بالدوري المصري 3 مرات، وفاز بكأس مصر مرتين، وأخذ دوري أبطال أفريقيا 1999 كأول نادي عربي يحصد اللقب. دمتم في أمان الله.